في يوم 21 أكتوبر سنة 1967 ما قدرناش نسكت على الهزيمة وما قدرناش نبص في الأرض، وكان الاتجاه وقتها بحرب اسمها حرب الاستنزاف أو حرب ال1000 يوم حسب التسمية الإسرائيلية ليها، وكان من أول الردود تدمير المدمرة إيلات. المدمرة دي كانت أهم المدمرات الإسرائيلية، وكان رقم قياسي وقتها ولحد دلوقتي، لأن محدش قدر يوصل إنه يغرق مدمرة كبيرة شايلة لانش صواريخ، بالإضافة لغرق طاقمان المكون من 100 عسكري وضابط، وكمان دفعة من الطلاب البحرية الإسرائيلية كانوا في رحلة تدريبية. وحكاية المدمرة إيلات اللي كانت بتمثل نص المدمرات البحرية الإسرائيلية، إن بعد نكسة يونيو شافت إسرائيل ضرورة في تحجيم السيادة المصرية في المياه الإقليمية بتاعتها وكسر الروح المعنوية عند البحرية المصرية، فاشترت المدمرة إيلات من إنجلترا لشل حركة الجيش المصري وتعطيل الحركة في البحر الأحمر والمتوسط وتعطيل إعداد الحرب من المصريين. المدمرة دي ما كانتش هزيمة للبحرية الإسرائيلية وبس، دي كمان كانت هزيمة للشعب الإسرائيلي. شكل إغراق المدمرة إيلات رفع الروح المعنوية عند الجيش المصري والشعب، وكان انتصار للبحرية المصرية فضل لحد النهاردة رقم قياسي محدش قدر يوصله، وخصوصا لما يكون العدو هو العدو الصهيوني.